جولة اليوم سوق الزبر بس بالليل. تعالوا شوفوا الاجواء. نبدي من سوق الوقفة او شارع الوقفة مثل ما يسمونه، واللي بيه كله بسطيات واسعار تخبل رخيصة. وين متزوجين؟ تعال خذها لزوجتك وعاتبني اذا عاتبتك بعد. وهذا اطيب لبن واحلى لبن ممكن تشربه بالزبر كله، لبن السيد. من بعدها ندخل الشارع العلون واللي معروف بالدشاديش والشحاطات، وبيه اقدم فرن بالزبر. وهنا الهوسة، هذا المكان امي تحبه اكثر من اي مكان ثاني، واللي هو سوق الأرزدي. هذا شارع ملابس نسائية والجنط، اذا طبت للنساء ما تطلع منه بعد. وهذا cosmetic صادق الزرقاني، كل شي تدوره تلقونه يمه، واللي من طرفه إله خصم. وندخل صين نروح على قاصة والأقمشة، عنده أنواع وأشكال الأقمشة وبأسعار كلش مناسبة. وهذا الشارع ما راح أقول اسمه، انتم كتبوا اسمه بالتعليقات وين صاير بالضبط. واحدة من أهم وأقدم الحرف الزبيرية سوق التركي، واللي يسوون طباخات تنانير ومنقاش وكل شي تريدونه تلقونه يمهم، وشغل ايدهم وشغلات كلش حلوة. ومن بعد سوق التركية راح تطبوا على سوق السماك، راح تشوفون أنواع سمك ما شايفينها قبل. وهاي واحدة من أهم وأقدم المهن الزبيرية القديمة واللي تعتبر هوية للزبير، واللي هو سوق الدشاديش والعبي، واللي يسوونه بإيديهم حرفيا. ومن سوق الدشاديش نجي نتسوق أشكال وألوان وبأرخص الأسعار من السوق المسقف. هذا سوق البهارات، من الطبلة راح تشم أرياح تخبل. نختم جولتنا بجامع الزبير بن العوام، أو مثل ما يسمونه جامع سيدنا الزبير. كتبولنا وين حابين نصور لكم الفيديو الجاي وشو الأماكن اللي تحبونها بالزبير.